السلام عليكم ورحمة الله متتبعين الطباخة السوسية. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. في هذا الفيديو نقدم معكم معلقة الكاوكاو. دوزوا لطريقة التحضير والمقادير ان شاء الله. بسم الله على بركة الله. عندي نص كيلو ديال الكاوكاو، من بعد ما مسحته ودخلته للفرن حتى تحمر غادي نضيفه في الهاشوار. عندي كاس ديال سكر كلاصي، غادي نضيف سكر كلاصي على الكاوكاو وغادي نطحنو مزيان. طحنوا الكاوكاو ديالكم مزيان وما تنيلوش بزاف بهذه الكيفيه. 500 غرام ديال الكاوكاو، كاس سكر كلاصي، ضفتو على 2 دفعات، طحنتو على 2 مرات باش يتطحن معايا مزيان. هذا الكاوكاو ديالي من بعد ما تطحن عندي معلقه ونص ديال القرفه، 2 معالق كبار ديال الكاكاو، 2 معالق كبار ديال الكوفيتير اي مربى المشماش، ربع كأس زيت، قليل من الملح، خمارات من فئة 16 غرام اي 2 خمارات من 8 غرام، 2 هي 16 غرام. غادي نعجن الخليط ديالي مزيان حتى يندمجوا المكونات. غادي نعجن المعلكه ديالي ب3 ديال البيضات، 3 بيضات، وغادي نضيفهم بالتدريج وغنعجن وتنعركها مزيان بهذه الكيفيه حتى تعجن. عدلكم مزيان الكاوكاو ديالكم، ضروري تعجنوه مزيان تعركوه. هذا هو القوام معلك بهذه الكيفيه. هذا هو القوام ديال العجين من بعد ما كملته. ندوز معكم هنا عندي سكر كلاصي من بعد ما غربلته، سكر كلاصي سبيسيال، ضروري تغربلوه. ضروري ديروا شويه ديال الماء او شويه ديال الماء الزهر في يديكم ولا شويه د الزيت وكوروا الحلوه ديالكم، ضيفوها في سكر كلاصي بهذه الكيفيه. دابا غادي نفند المعلكه في السكر كلاصي بهذه الكيفيه، نفندها مزيان وندير فوق منها سكر كلاصي ونضغط عليها شويه من الفوق باش كيبقى داك السكر كلاصي ملتصق عليها مزيان. عاود معكم بهذه الكيفيه، كنفندها مزيان في سكر كلاصي وكنحط عليها سكر كلاصي مازال من الفوق، كنضغط عليها قليلا. في هذه الاثناء شعلت الفرن ديالي من الفوق مزيان على نار مجهده باش يسخن ليا. كنستمر بهذه الطريقه، كنفند المعلكه في السكر كلاصي. ضروري السكر كلاصي ديالكم يكون سبيسيال وتغربلوه، ضروري تفندوها مزيان في السكر كلاصي وتحاولوا تضغطوا عليها من الاسفل باش كتاخذ واحد الحفره. كنستمر بنفس الطريقه حتى نكمل الكميه اللي عندي كامله. في هذه الاثناء كملت الكميه اللي عندي. الاولى زوقتها بالقرقاع من الفوق والثانيه غنزوقها معكم بالكاوكاو بهذه الكيفيه. الفران راه دابا شعلته وخليته كيسخن. اللي عندهم فران كهربائي على 180 8 دقائق غتخليوها طيبوها 8 دقائق، ما تفوتوهاش. الا فتوها غادي تقصح. 8 دقائق هذا هو الشكل ديالها. زوقوها بالكاوكاو، انا زوقتها بالكاوكاو والقرقاع.
دابا غنضيفها في الفرن. من بعد ما هو دابا الفرن راه ساخن، ضروري في الاول تسخنوه من الفوق، يعني تشعلوا ليه النار من الفوق وتخليوه يسخن مزيان. دخلوا الحلوه ديالكم وتنقصوا. هذه هي الحلوه ديالنا من بعد ما طابت، اي المعلكه ديالنا ديال الكاوكاو من بعد ما طابت. هذه اللي زوقت بالقرقاعه، جات على مزينه تبارك الله ما شاء الله. نتمنى تجربوها معلكه. هانتوما شوفوا انا كنورك عليها رطبه معلكه، خاصها تجيب هاد الكيفيه معلكه، كتوركوا عليها كتلقاوها فتيه ومعلكه. نتمنى تجربوها، نال الاعجاب ديالكم. هذا الشكل اللي مزوق بالكاوكاو. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتبارطاجيو مع احبابكم والاصدقاء عبر مواقع التواصل الاجتماعي. الله يجازيكم بخير، شكرا على المشاهدة. كان هذا هو فيديو اليوم. المقادير غتلقاوهم في صندوق الوصف. اللي مزوقة بالقرقاع ب90 درهم الكيلو، واللي بالكاوكاو 80 درهم الكيلو بالنسبه للبنات اللي كياخذوا لي كوموند. حتى هنا تنقول لكم الله يجازيكم بخير، شكرا على المشاهده، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الى فيديو قادم ان شاء الله.